ولا راه بسالة هادي، راه بسالة هادي. عبد انا خويا عبد بخير. يحسن 10 عام 10 عام ايام ثاني ايام الجي. ها؟ الاجواء زوينة، علاش نقدروا كاع؟ علاش كنضروا لداخل؟ زيد يعني علاش كنتو كديروا انا السوق هذا عام حنا عندنا والدينا عندنا ولادنا كنعيشوا ما دابا ما بقاش شي حاجة، ملي كنشوفوا كنضطروا ولا اضطرينا كنضطروا اي حاجة توقع. ولا سوق عشوائي، حنا كنا بكري كنعرضوا الناس كنا كنحتارموا عائلات من الرباط من السواري من كازا من اي هاد البلاصة ديال كازا كان عندنا فيها عطار كيجيو الطوموبيل من الرباط كنرحبوا بهم. اما دابا هادشي اللي كنشوفوا ولا ما كيتشافش. السلام اخويا. وعليكم السلام ورحمة الله. عاشوراء ديال جي ديال جي ديال جي ديال العجيب ديالنا هي عاشوراء كانت عندنا القضية زاهيه، كانوا الناس كيعرفوا بوقت عاشوراء ووقت الوقت ديك الساعات. بخير الحمد لله عايشين في سلام. حتى جا هذا الجيل هذا، زيد الجيل هذا انت كتشوف كان غير تفرقع تقلفين بحال راه حنا في اليونان. انت كتشوف الاجواء هنا كي دايرة تبارك الله، الناس خدامه على راسها، كلشي بخير، كلشي واكل، كلشي شارب. هذا ما نقول. احسن احسن الايام الثانية الايام الجديدة. بالنسبة للايامات ديالنا، الايامات ديالنا كان فيها لعب، كان فيها التروكيش ماشي بحال هنايا. هاد الايامات هادي دابا مابقاش ديك الاجواء كما كانت شحال هادي. تبارك الله كان ما كاين غير الفور الجوية صلابان اللي فيه الحليبان، ما والو لا جوي لا صلابان. شكرا اخويا. شكرا على وجهك. لا اخويا انا. يا خويا مهدي السلام عليكم. السلام اخويا. شنو هو السؤال ديالك خويا مهدي؟ احسن اخويا انا خالد السوق الجي عاشوراء. دو على الاجواء ديال عاشوراء. خويا الاجواء ديال عاشوراء كاع ما بقاش. والو اخويا. حتى الحظيه والتابعه حسدني نحسدك وجي ديال اللوبيا الوان او قوزاع وبيرسين والطربريب ويسبوا عباد الله. هادشي اللي كاين اخويا. حتى عاشوراء لا والو. دابا الناس يدوروا في السوق وما تيشيروا عليهم بالكرانات يطلعوا عليهم على وجههم. حشومه عيب وعار. يلا السلام عليكم. السلام اخويا محمد. مرحبا سي مهدي. مرحبا. الجو عاشوراء، الجو عاشوراء، الاجواء ديال عاشوراء هنا بالنسبة لساحه المسالة بازات كدوز واحد الاجواء زوينة صراحة، يعني الحمد لله الامن متواجد والناس راه غادا جاية، يعني كاين واحد الرواج اللي كيمارسوا يعني اللي عندهم هاد التجارة ديال الالعاب ديال الاطفال في عاشوراء، سواء يعني من المستلزمات ديال عاشوراء اللي كنعرفوا مازال معروفة الوقيته ديال عاشوراء عندي لكم اللعب كامل، واحد الصخب واحد l'ambiance اللي هو ما كاينش في بلايص اخرين. خبازه معروفة يعني الناس كيتجمعوا يعني من مختلف المناطق ديال المدينة كيتلاقاو هنايا، يعني كاين واحد حاجة اخرى ما كايناش بلايص اخرين. الحمد لله هنا الامور دايزه بخير وعلى خير، الناس راها محتاجه، الامور مزيانه. السي مهدي تحية ليك.